ليش غايبة البارحة؟ أستاذ والله بدلت، أقول بدلت ولبست حذاي والجواري وتريقت ورحت على المدرسة وصدري قام يدق، وأمي قلت لها يما صدري قام يدق، ورحت على المدرسة وقالت والله ما توصلين المدرسة. قلت لها يا يما خلنا نروح أستاذ هاتف، والله يا فاطمة تفطر وباكر عندنا ملا، وقالت والله ما توصلين حتى إذا عندك حملة. ايه؟ كافي. مو ذاك اليوم انت قبل يومين كنتي ما جاية؟ ليش؟ البارح اريد، البارح ليش ما جيتي؟ مو قلتي بعد ما قيل وقلت التوبة قدام الطلاب؟ ليش؟ ليش؟ استاذ ما اكسر كلام امي. اي والله يا استاذ مو حرام علي. بلى. استاذ والله ما اكسر كلام امي حرام علي ويوديني للنار. وانا مو قلتي لي بعد همين ما اكسر كلامك وما قيب؟ ايه؟ اي عاد هاي بس اربح والله يا استاذ بعد ما طيب لو اتقضى ايمان ما طيب. شلون؟ استاذ والله بعد ما طيب لو تقضى ايمان ما طيب، حتى اذا برد ما اطيب، حتى اذا ابوي يقول لي طيبي اقول له يا يبا ما اطيب. ومن اللي يقول لك لا تجين؟ ابوك لو امك؟ نبات لمن برد وتمطر ماكو امتحانات، ابوي يقول لي طيبي. وبالليل ليش ما تقرن عجل؟ استاذ والله كل يومية ما انام بس اقرا. ما تنامين؟ اي والله يا استاذ. من يقريك؟ انا وحسناء. ابوك ما يقريك؟ لا. إي قلت له شلون هاي من قلت له ما اروح ورايح ويا خالك؟ خالك كمال؟ ايه؟ هو جاء من الشغل وخالي كمال جاء وقال يلا وياي العشاء وجاب لي قراءة، جاب لاختي قراءة شيء ما بسنة أخرى تدرس، جاب لها قراءة. وخالي كمال تحيل.